السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ان شاء الله فيديو النهارده بقدم لكم موقع مخصص في المؤثرات الصوتية. قبل ما نبدأ الفيديو اتمنى ان انتم تشتركوا في قناة بالعربي اندرويد وتفعلوا زر الجرس، ده فضلا وليس امرا. نبدأ في الموقع عليه بعض الاصوات والمؤثرات اللي ممكن تضيفها على الموسيقى او الكلمات اللي انت بتحطها في الفيديو بتاعك. يعني مثلا حاجة زي دي. دي أصوات بتضاف على الموسيقى والمقاطع الفيديو. دي برضو صوت. الموقع مخصص في المؤثرات الصوتية بس، وما فيش عليه أي موسيقى تانية، يعني مؤثرات صوتية متخصص فيها بس. والعديد من الأصوات. هتجيب مثلا هنا فينا بعض الأصوات برضو. في أصوات كتيرة. في عليه 409 ألف مؤثرات صوتية، يعني مش الأصوات اللي انتوا سمعتوها دي بس. في أصوات كتيرة جدا. أنصحك لما تيجي تحمل الأصوات هتلاقي عليها عدد التنزيلات كبير جدا. فدي الأصوات اللي بتبقى مفضلة عند الناس واللي بيبقى عليها، يعني بتبقى أصوات كويس. يعني ده مثلا عليه 51 تنزيل. صوت كويس. ممكن برضو تضيفه على مناظر طبيعية أو أي كان الفيديو الخاص اللي انت بترفعه على اليوتيوب. والموسيقى مجانية ومفيش عليها أي حقوق طبع ونشر، وممكن تستخدمها عادي بطريقة عادي لا نهائية. مفيش أي نسخة مثلا مدفوعة من الموسيقى دي. حاول إن انت تنزل الموسيقى اللي عليها عدد تنزيلات كبير. هنا موسيقى مثلا يعني عليها 4400 داونلود. هنسمع كده الموسيقى. يعتبر أقل من ثانية، بس ممكن تستخدمها وتعيد تكرارها. ده على برضو داونلود كتير. ده كان موقع النهاردة، موقع كويس جدا، وهتلاقي عليه جميع الأصوات اللي انت محتاجها في شغلك أو التصاميم بتاعتك على اليوتيوب. موقع متميز جدا. والموسيقى زي ما قلت فري ساوند، حتى هو اسمه فري ساوند. هسيب لكم رابط الموقع ده أسفل الفيديو. أتمنى يكون الشرح عجبكم، وما تنسوناش في اللايك والشير لو انت حسيت ان الفيديو ده هيفيد حد تاني غيرك. وما تنسوش ان انتم تشتركوا في قناة بالعربي اندرويد. وده فيديو النهاردة. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.